أرسلهم بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا وقمرا منيرا أما بعد فيا المسلمون. قال الله تعالى في شأن كلامه المجيد: والفرقان الحميد: أعوذ ب

وَلَكِنَّ الرَّسُولَ اللَّهُ <applause> وَلَكِنَّ الرَّسُولَ اللَّهُ بِخَتَمُ النَّبِيِّينَ وَأَنْتَ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا سلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه الصلاه والسلام يا على نبيه هو نبيك لوالا على گل جميع خصاله سلموا ही वाली अस्मान कदे ज़मीन कदे कदे अल्लाह सिंघासो